Fred, le pauvre Fred. Cette banette, mets-toi en dehors de la prison. Cette. Si quelqu'un apprend que je t'ai remis des cigarettes, tapé. بس مع صوت بس خاص متسامحين كل راس شكلك راح تنتهي لا شك انه مرة مش هينة ومني طبيعية بس ما عنده ولا دليل ملموس جريمة قتل قتلك تضلك تعلك من هلا ليوم القيامة مش راح سامحك ابدا بضوي اسمي قدامك ارمى مشعشع Happy birthday to you اسمي فارس مش أمير